موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم Rocket League، لكن اليوم من الصفر، شغلتكم من الصفر، بس عاد شو نسوي؟ اليوم نلعب سيارة الخنفسانة هذه، ما ادري ليش سميتها خنفسانة، بس اتوقع اغلب الشعب يسمونها خنفسانة، شكل غريب كذا ما ادري شلون جاي، حتى تحس ان لها جناح وودها تطير. اللون الابيض بال BAX mode، ما شريت اللون الابيض، لا BAX mode عشان ما حد يجي يقول لي إيه. الحلقة اللي راحت كانت ممتعة، استمتعتوا فيها، وشكرا لكومنتاتكم وشكرا لتعليقاتكم، والله العظيم تعني لي كثير. قبل ما يبدا المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. تذكروا الثلاث اشياء هذه، like، اشتراك، فعل زر التنبيهات، تعني لي كثير. ما اكسب عليها فلوس والله، مشاهدات هي اللي اكسب عليها فلوس، بس هذه تبين لي قد ايش انتم حابين المقطع اللي هو ال like، الاشتراك وتفعيل زر التنبيهات تبين لكم قد ايش انتم تحبون القناة نفسها. موقع Rocket League Exchange تحت في الوصف، كود VSL يخصم لكم 3%. انتم عارفين الشيء ان Rocket League Exchange من ارخص مواقع Rocket League، كود VSL يخصم لكم فوق ما انه رخيص. بسم الله. يا اخي احس ان اللعب يبغى لي ارفع ال cam، نرفع ال cam شوي، اتوقع كذا افضل ان شاء الله يعني. Nice close one. Okay خوينا جاب العيد. هل نقدر نسوي jump reset بالخفسانه؟ What save، مشى تكفى يسار اذا ودك. حلو حبيت اني اشغله شوي بس ماشي لم تضبط. ايوه ان شاء الله يصدم الحارس. يا ساتر ال save. روح يا خوي تكفى يا رب يعطيني assist يا رب. Okay close close. والله بشغلهم، والله بشغلهم انا. والله العظيم على بالي هدف، الحمد لله. لا تكفى، لا لا لا. المفروض اني ما اترك المرمى زي كذا. ما عليه ما عليه، امشي امشي بعد انت. والله كسرت ظهر خويي، انا اسف. تبغى اصدم بس ما قدرت. اخذ boost عنه. ارضى تكفى. لا يا الحظ، لا يا الحظ، لا لا والله العظيم حظ بخيس. والله العظيم استقعد بحاول اصدمه. Oh my God، والله العظيم ان ضاغطينهم يا عيال قهر، لان الحين الحين ما جبنا هدف. تكفى shoot. يا الله كنت ناوي اصدمه. ايش اسوي؟ والله ايش اسوي؟ حرفيا ما ادري ايش اسوي. تكفى يا خوي تكفى. والله العظيم حاولت بشتى الطرق، تكفى افزع معي تكفى. تكفى shoot. والله الحظ مخيس، ما بدهاش. اول game، اول game cut يا مخرج، ما في هدف ما في شيء. والله الحظ مخيس يا ساتر. بسم الله على ال game الثاني، يا رب يا كريم. هذا خوينا وين رايح؟ لا تجلطني تكفى. يا رب يطقها. والله شكلها forfeit يا شباب، والله شكلها forfeit. What is this؟ نسكت نسكت، شوف اخرتها معه. حرفيا لعبة غريب. بدي اسوي abandon بس ما فاضي انتظر 5 دقائق. Report him please. والله شكرا لكم اللي ضدنا. الله ما ادري ايش اسوي. الكورة لي، الكورة لي يا اخي تكفى لا تلطني. والله خوي غريب جدا. Okay طعم الجلطة يا شباب، اقسم بالله جلطة بشكل اعوذ بالله. اللون بينفقع بعد شوي، يكون نفسه ان شاء الله. معنا boost، لا جابها. اخذ لنا ال boost ده. Okay take. اوه close تكفى. ايوه لمسه، الله ياخذ بيسك لمسه. حظ اليوم ماش، والله حظ ماش. تكفى خوي تكفى، اصنع المستحيل تكفى. ايوه جولك، ايوه فلبات زي ما تبي بس تكفى جول بعدها. طعم الكار. روح تكفى، ما معي boost والله ما معي boost. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. اوف take، والله فرصتنا والله تكفى. شوفوا كيف يا الله والله بيجلطني اقسم بالله. والله ما تبغى تدخل، والله ما تبغى تدخل. يا ساتر شوفوا كيف double touch حركات. هي تكفى. ايه خير فهمني يا شيخ. يا ساتر. لا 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 وش هذه؟ nice shot. والله راح تقبع اي واحد، اي واحد يطلع وجهي والله لا اقبعه. خيرا يو nice. okay هذا افك ما ادري شو وضعه كذا لحظة يعني، وانا طق في العرض 3 مرات 4 مرات، انا shoot على المرمى كذا تطلع الكره برا يجي والبلاد. الله nice الحمد لله الحمد لله. ال game بعد الجيمين جلطة ذولي لازم game كذا يرفع انفسنا شوي حرفيا. ال game بداية جلطة بس الحمد لله ضبطت الامور. وزنيه هذه السيارة قسم بالله بالطيران غريبة، مع كل ضغطه boost تتحرك الرفارف هذا ما ادري وش. okay بسم الله على بركة الله ان شاء الله نفوز. والله خوينا تركها، والله تركها. كيف تركها؟ ما ادري، ما مع boost ولا وش، بس okay نمشي الامور. يبغى يردها. والله العظيم ما توقعتها تيجي قسم بالله. كنا شطفه عندي. تكفى shoot قدام بس تكفى. okay يقول no problem، خلينا نشوف ايش يقول. هو بيبحث عن ال forfeit الحين بسبة غلطتي، بس شو غلطتي؟ ثبت لهم الكورة. انا ما لمست الكورة، هو يثبت يعني. انا العب وين الحين؟ ازرق ولا برتقالي؟ نقول لحسة المخ ذي. والله العظيم انه ناوي يصدم، والله انه ناوي يصدم. لعبه غثيث ساتر. الله لعبه مبزره قسم بالله، يسب وحالته حاله. حسبي الله عليك يا اجنبي يا منحط. والله ما ادري ايش علاقة السيارة هذه مع الاجانب اقسم بالله. مع اني حاط Middle East Europe اللي يجي اول يجي، مو قاعد يدخلني Middle East، ما في احد يلعب، ما ادري ايش السالفة، والله العظيم ما ادري ايش السالفة. كنت باخذ ال boost ما خذيته، كنت بطق الكورة ما طقيته. okay صدم خوينا. اللعبة وش ذا؟ وش ذا اللعبة؟ اقسم بالله غريبة. تكفى جولك. كلوزون. والله غريب قاعد يخش معي. حلو. nice shot. يا رب يفهمها. انا ليش ما انتبهت انه جاي وراي؟ والله العظيم بجلط انا. وقت ليك حق على العرب. طيب ما تصدمني يا اخي. okay. nice. عطنا كرة ثانية. تكفى. تكفى. لا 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 ما تتعداه كذا، ما تتعداه يا خوي. okay، واحدة بواحدة نظامه. امشي. تكفى. والله كذب. تقول لي ليش ما تدخل Middle East؟ اقسم بالله اني قاعد احاول. يتاخر Middle East بشكل مو طبيعي، يمكن حوالي 10 دقائق عشان يدخلني game واحد. حلو السيارة، حلو حلو والله حلو. okay ضيع. wow حرام ما نفوز على ذولي والله العظيم منوب. nice shot اخيرا. كان المرمى فاضي بس يلا ما عليه. حلو ال lag. يو حرام. what يا ال lag. خوي لا تخش معي، خوي خوي لا تخش معي، خليك وراي. القهر اقسم بالله كمية قهر مو طبيعية. انا ما ادري شلون اطلع لكم اليوم بمحتوى حرفيا، ما ادري يعني. والله ما ادري. يا ساتر تو شيء تكفى بدل ما تنكبنا. والله الحمد لله اني قريب قبل شوي. تلخم ذي الكورة. nice shoot يا اخي حرام. ال boost طفته. يوه حلوة يا ساتر. الحمد لله. يوه ضغطت كل الازرار اقسم بالله قهر. ما ادري معه boost ما معه. nice nice shot يا شيخ. بالريوس بالريوس اقعد. اي بعد هذا الجول انا ما اقدر اتكلم. مع السلامة. ها calculated. Calculated. يو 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 يا ساتر، والله تفلت عليهم. والله الحطه يا ساتر. ما قصرنا هذا ال game، والله ما قصرنا جد. عموما بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله مقطع عجبكم. اذا عجبكم المقطع like، اشتراك، فعل زر التنبيهات. لا تكرهوني على العنوان، يعني وش نكتب؟ والله ما ادري ايش اكتب عنوان غالبا. اذا ما كتبت Rocket League تكره العرب، ما اكتب من الصفر 5. اذا جاء ذا ولا ذا تحطون لايكات، اشتراكات، فعل زر التنبيهات. كود ال item shop VSL لا تنسونها. ما ادري انه محطوط ولا والله مشيو، والله ياخذ please. VSL capital small ما يفرق. ومثلا هذه اشحن من Rocket League Exchange، credit عندي مرخص، واشتري من هنا. يعطيكم العافية، وانا اراكم على خير، في امان الله، السلام.